بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ماذا أقول إذا بعثت خطابا وكتبت للإلهام فيه جوابا، وكشفت عن سر الهوى في خافقي ونزعت عنه الباب والحجابا؟ ماذا يقول الشعر عن قصص العلا لما يصادف مثلكم أحبابا؟ ماذا أقول لمجلس النبل الذي يرضي النفوس ويبعث الإعجاب؟ قد جاءه الأفذاذ من أهل النهى، أنتم وجوه تنشر الأطياب، معكم يصير العمر أجمل رحلة وبدونكم تبدو الحياة عذابا. أيها الجمع الفذ الكريم، أتدرون لماذا ابتدأت بهذا الطرح الشعري البديع؟ لأن حديثنا اليوم عن الإلهام، والشخص الملهم هو من يقدر ويجل ويحترم ذائقة الحاضرين، ولأنكم رموز في الإلهام والتألق والرقي أحببت أن أهديكم ما يليق بحجم روعتكم وإبداعكم ورقيكم. حديثنا اليوم عن الإلهام. أحمل في جيبي قلم مكتوب عليه كن ملهما واترك أثرا. كرتي الذي أتشرف بتقديمه للناس مكتوب خلفه كن ملهما واترك أثرا، وليكن لك في الحياة مشروع حياة. رزقت بابن فأسميته ملهم. شغفي ورسالتي ومنهجي صناعة الملهمين والملهمات، بث التحفيز والإيجابية وترك بصمة جميلة في الحياة. أقول لطلابي في الجامعة في كل فصل دراسي في أول محاضرة: اذكروا لي من الصف الأول الابتدائي إلى الفصل الدراسي الماضي أسماء أساتذة ومعلمين تركوا فيكم بصمة وأحدثوا أجمل أثر. أتركهم ثواني فيغوصون بفكرهم ويرجعون بذكرياتهم، فيرفع يده أحدهم ويقول: في الصف الأول الابتدائي كان لي المعلم الفلاني، أخرجني من عنق الزجاجة وساعدني وآزرني وشجعني. ويأتي ثاني ويقول: في الخامس ابتدائي الله كان لي ذاك المعلم، كنت في أزمة فساعدني على الخروج من ذاك الأزمة. ويأتي ثالث: لما كنت في الصف الثاني المتوسط كان لي ذاك المعلم حببني في مثل هذه المادة. ويأتي رابع ويتحدث في المرحلة الثانوية، ثم يأتي خامس ويتحدث عن أجمل مرحلة جامعية وأفضل دكتور وضع فيه البصمة والأثر. ثم بعد أن أسمع القصص، بل إن العبارات على بعضهم تخنقهم وهم يتحدثون عن هؤلاء المعلمين، نذكر المعلمين ونشيد بهم وأسألهم، قلت: أولئك المعلمين الذي تركوا فيكم بصمة وأثر ذكرناهم هنا وأشدنا بهم هنا ودعونا لهم هنا، هل يدرون؟ لا يدرون، لكنهم كانوا يحتسبون أن يبثون فيكم الإلهام والأثر. سألتكم هذا السؤال لتكونوا أنتم صناع بصمة وأثر ويشاد بذكركم في الحياة. لذلك حديثنا في هذه الدقائق كيف تكون ملهم وكيف تكوني ملهمة. أرجوكم أن تسمعوني بقلبكم وقوالبكم، أحاسيسكم وإحساسكم. خذوا نفس عميق، دائما يقول خذوا نفس عميق، أنا أقول لكم لا، اليوم خذ نفس ملهم. لذلك بإذن الله، طبعا هذا اللقاء أنا اديته في أكثر من ساعتين، لكن الآن بختصره جدا وأختزله للغاية في دقائق معدودة، وأقول لكم في النهاية كيف يمكن أن تكملون اللوحة البهية الجميلة الندية الزاهية. هناك صفات ستجعل منك أثرا. أولا، ما هو الأثر؟ الأثر، اسمعوا التشبيه، الأثر هو كون إنسان في مكان أخذ عطر جميل، عطر رائع للغاية في مكان، ثم ذهب. يأتون الناس بعده يقولون: ما هذا الأريج، ما هذا الفوح، ما هذا العبير، ما هذا الشذا، إيش هذا في المكان هنا، رائحة جميلة، الرجل ذهب أو المرأة ذهبت. فيبدون يسألون، فيقول لهم أحدهم: لو سمحتم كان هنا فلان أو كانت هنا فلانة. قالوا: الله، وكن رجلا إن أتوا بعده يقولون مر. وهذا الأثر، هذا هو الأثر. نريد أن نترك أريجا، فوحا، شذا في المجتمع، في الوطن،
في النفس في الأسرة. اليوم أريدكم لما تمرون من المركز المالي يوما تقولون الله كان لنا أثر، كان هناك شخص يتحدث عن الإلهام، عن البصمة، عن الأثر، تحدث عن الإلهام فأصبحت ملهم أو أصبحت ملهمة. خذوا هذه الصفات اللي ستخلق منكم بإذن الله ملهمين وملهمات. أولها من خلال هذا المثل اندمجوا فيه. شخص يريد أن يصعد إلى القمة في جبل، وهو يتسلق صعوده للجبل نسميه مثابر، لأنه يريد أن يصل للقمة. نراه وهو يتسلق ويتعب ويتصبب عرقا ونقول هذا مثابر. وصل إلى القمة نسميه متميز، حقق هدفه في الحياة. هذا حققوه كأنه نجاح أو تخصص أو دراسة أو تجارة، يريد أن يحقق في بداية مشواره. وصل وتخرج، أصبح الآن نقول له متميز، وصل للقمة. لما وصل للقمة وهو في رأس الجبل شاف قمم أخرى، جبال أخرى. تميز ماليا، يريد أن يتميز علميا. تميز ثقافيا، يريد أن يتميز أسريا. فنزل من هذه القمة وتبوى قمة أخرى، ثم قمة ثالثة، ثم قمة رابعة. أصبح نسميه ماذا؟ مبدع. ذاك المثابر تسلق، والمتميز وصل لقمة واحدة، والمبدع حقق جميع القمم. الملهم أفضل من ذاك المثابر، وأفضل من المتميز، وأفضل من المبدع. معقول؟ نعم، أفضل من هؤلاء الثلاثة. تتوقعون في هذا المشهد من هو؟ وأنتم تسمعون الآن، تخيل المشهد وقل لي من هو الملهم يا ترى؟ الملهم هو من يكون في القمة ويمد يده للقاع ليصعد معه الناس إلى القمة. الثلاثة اللي ذكرتهم في البداية نجاحاتهم فردية، ثابرت لوحدي، تميز لوحدي، أبدعت لوحدي. لكن ذاك الملهم العظيم هو الذي ما يرضى أن يكون النجاح لوحده فقط، إنما يمد يده للعون. أريد منكم من الآن بقدر ما تكون معطاء، بقدر ما تعين الناس ستكون ملهم، وبقدر ما تنكفي على نفسك وتريد مصالحها الشخصية تأكد أنك بعيد عن البصمة وعن الأثر. فالله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ثم بقدر عطائك سيرجع لك الأثر مضاعفا. أعطيكم قصتين لتأكيد هذا. عندما كنا في المرحلة الدكتوراه كان هناك الاختبار الشامل، والاختبار الشامل قبل سنوات كان مجموعة من الكتب لازم تدرسها وتلخصها وتنظمها وترتبها عشان تختبر. كنا ننهار عندما حددوا مجموعة من الكتب الكبيرة، وكنا مجموعة. فما زلت الآن وأنا أحدثكم أذكر الرسالة الجميلة بعد فترة أول ما كلفونا بها. رسالة كان حتى قبل تأتي هذه الرسالة رسالة نصية أتت لنا من زميل في تلك المرحلة. زملائي الأعزاء، أنا قمت الفترة الماضية بتلخيص كل الكتب ووضعتها في مكتب التصوير الفلاني. الله كيف كانت زي البلسم والأثر، الله كيف كانت فعلا. قلنا قام بهذا الجهد كله، ما قال جهدي لوحدي. ماذا كافأه الله؟ انتبهوا، إلى الآن إحنا في الاختبار الشامل، يعني قبل ما نسوي رسالة الدكتوراه، زميلنا هذا هو أول الدفعة كلنا الذي حصل على الأستاذية. زميلنا هذا هو أصبح أول عميد منا في المجموعة. أرأيتم كيف الخير يعود للشخص؟ دعونا الآن، مع أني لي سنوات ما تواصلت معه، أحييه لأن سأرسل له هذا المقطع. هو زميلنا في جامعة الملك عبد العزيز الأستاذ الدكتور فيصل بالعمج. تسمحوا لي أن نحييه جميعا. نحييه لماذا؟ لأن نبغى نوزع هذا المقطع ونقول شوفوا كل واحد يقدم أثر سيعود له. أنا صاحب قصة. قبل محاضراتي في الجامعة أعطي طلابي قبل ندخل في المادة العلمية إشراقات ملهمة تحفيزية ومضات للحياة تعينهم وتدفع بهم إلى الأمام، تفاؤل وعطاء وإيجابية وحماس. كان الطلاب وقلتهم شاركوا مثل هذه المعلومات، شاركوها أسركم، أهلكم، كل من تلتقون. أحد الطلاب ويقينا كانوا يشاركونها أسرهم، يخبروني أن نشاركها أسرنا ونقعد لما نرجع على الغداء نتكلم أنه قال كذا، أذكر القصة الفلانية. دعونا من هذا المشهد أذهب إلى مشهد آخر ثم أعود له. بنتي في الصف الأول الابتدائي في مدرسة أهلية، جتنا رسالة إن ممكن أولياء الأمور يأتون في المساء ويزورون المدرسة ليطلعون على إنجازات بنات في المدرسة بدون الطاقم، طبعا بدون وجود الطاقم من المعلمات. طاقم إداري الرجالي فقط يستقبلنا، وكل واحد يروح يذهب إلى غرفة طالباته أو بناته ويرى الإنجازات ليفخر بالبنت ويعتز بدون وجود أحد. أتيت للمدرسة ودخلت وقالوا صف بنتك في المكان الفلاني. كل الفصول لا يوجد على الباب أحد، فقط نتجه للفصل إلا الفصل الذي بذهب له أنا. تفاجأت بشخص وتفاجأ هو بي.
وهو واحد من طلابي، فكان يقول يا فلان جابك، وكأنه يريد أن يقول لي يا دكتور أنت وش اللي جابك أصلا هنا؟ فسألته إيش جابك يا طالبي في هذا المكان؟ قال أنا أختي مدرسة هذا الفصل وقالت لي روح اليوم واستقبل أولياء الأمور، ما كنت أتخيل أنك واحد من أولياء الأمور، كنت أشارك الإشراقات الملهمة التحفيزية في المنزل، تأخذها أختي تعطيها الطالبات، فما كنت تعطينا في القاعة عاد لبنتك في الفصل. ما رأيكم؟ هذا هو الخير. فنحن نعود أنفسنا على العطاء الذي سيعود. الأمر الثاني من صفات الملهم المشاركة الوجدانية، أن تشارك الناس وجدانيا في أفراحهم وأتراحهم. تشارك في أفراحهم، دائما أكرر أنا كلمة الاستثناء والملهم. لما تشارك الناس في أفراحهم لا تكن معتادا، نجح، تخرج، أنجز، زملائكم في هذا الحراك الجميل لما ينجزون لابد أن تقدم لهم مشاركة وجدانية تهنئهم. لكن مشاركة وجدانية جميل أن تقدم لهم إهداء درعا، تقدم لهم وردا، شوكولاتة، هذا جميل. لكن الملهم الاستثنائي هو من يقدم بصمة وأثر مع النجاح لتظل عالقة. أتتني فكرة أن دائما أخذ أقلام وأكتب عليها كن ملهما واترك أثرا. أي نجاح أمر عليه، أي مشروع أحس أن فيه رائد، أقدم أمام الناس هذا القلم وأقول أهديك إياه، أهديك إياه بحقه. لما تكتب تنظر كن ملهما واترك أثرا، تكون ملهما لنفسك، لمجتمعك، لوطنك. فتخيلوا وهو يكتب به ويرى هذه العبارة لتكون له منهج حياة، حينها سيكون الإنسان ملهما. هذه فكرة بناءة. فأنتم فكروا في أفكار استثنائية تشاركون بها في الأفراح، على أن لا تأخذون ولا تسرقون فكرتي، يعني أرجوكم. ونحن في القانون من يريد أن يشركها فإحنا بنقيم عليه دعوة، ونسمح لكم أيضا أنكم تستفيدون منها على أن تحفظون حقنا المعنوي في براءات الاختراع. المشاركة الوجدانية أيضا في الأحزان، الأتراح، المصائب، الأزمات، كلنا يمر علينا، نريد أن نفضفض لشخص يمر علينا. تخيل الآن وأنا أتحدث معك، تخيل أنت وتخيلي أنت، طلعوا جوالاتكم واستعرضوا كل الأسماء، عندك 100 200 300 اسم. لما يمر عليك أمر تبغى تفضفض مع أحد أو تستشير أحد في أمر عميق وخاص، تتأكدوا لما كنت أقول هذا في الدورات وأقول جربوا الآن كل واحد يأخذ جواله ويرى، لا هذا لا، هذه لا، هذا لا، هذه لي، هذا. تدرون أن بعضهم رمى الجوال قال والله ما حسيت أن من المجموعة هذه من سيصغي لي، من سيسمع، من قلبه كبير. من اليوم أريد أن تكون أنت وأن تكوني أنت. لما يستعرض الأسماء يبتسم ابتسامة فقط وهو يرى الاسم، لأنه يعرف إلهامك، عطائك، قلبك الكبير، احتوائك للآخرين، يبتسم وهو يرى الاسم فقط. فما بالك لما يتصل فيجد الترحيب والحفاوة، وتقول والله بس عسى ما أخذت من وقتك، عندي أمر مضايقني وكذا. قال لا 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 ما ينفع، هذا الموضوع يحتاج أني ألتقيه. قال طيب جدولك؟ قال أبدا، الناس في كفة وموضوعك في كفة. الله أكبر متى نلقى هؤلاء الناس في الحياة. أريد الملهمين والملهمات هم من يكونوا يضعون البصمة والأثر في حياة الآخرين. الأمر الثالث مما يجعلك ملهم ويجعلك ملهمة هو قضية التحفيز. التحفيز، الكلمة، رب كلمة صنعت مجدا وأحدثت في حياة الناس شخصا. فبعض الأنام كبعض الشجر، جميل القوام عظيم الثمر، وخير الكلام قليل الحروف كثير القطوف بليغ الأثر. الكلمة اللي ممكن تصنع في حياة الشخص نقلة. تذكروا الآن وأنا أحدثكم، من اللي قد أعطاك كلمة فعلا وما زالت ترن في أذنك إلى اليوم؟ من اللي أعطاك كلمة تحس إنها محفزتك؟ من اللي أعطاك لقب؟ خذوا من موضوع التحفيز فائدتين. اليوم بعطيكم فكرتين جميلتين، أرجوكم ضعوها في بالكم وطبقوها لموضوع التحفيز. أول فكرة لموضوع التحفيز أن تطلق الأسماء الجميلة لأصدقائك وأفراد عائلتك. بمعنى اطلقوا لهم صفات من اليوم. عندك زملاء سميهم فلان المبدع، الطموح، الموهوب، المبادر. وزميلتك الأخرى الاستثنائية، الملهمة، المرحة. كلمات جميلة كذا تحدث في حياتهم. ثم صور الاسم والصفة اللي أرسلته وارسلها، قل أنا اليوم أطلقت عليك هذا الاسم لأنك جدير به. تأكد أنه ممكن يضعه في الحالة ويكلم الناس عنه، ويكون هو بإذن الله يكون طموحا ويكون استثنائيا. جربوه مع أخوانكم وأخواتكم الصغار، ودائما أقول مثل هذا لأن تأثر فيهم الكلمة. اليوم إذا عدتم في المساء ادخلوا من مدخل إنكم إيش سويتوا في المدرسة، إيش عملتم، جيب لي ورقة يا أخوي ولا جيب لي ورقة يا أختي، واكتب له فقط سطرين:
أنت مبدع، من اليوم أنا سميتك موهوب أو سميتك موهوبة أو طموح أو طموحة، أو شوفوا وش الشيء اللي فعلا ممكن يكون في المستقبل. لما كنت أتحدث عن هذا ذكر لي أحد المعلمين ورفع يده قال فعلا كان طالب من طلابي أحس فيه نبوغ، وكنت أقول له من يوم طالب يا دكتور. الآن أصبح من أكبر المستشارين في مجال الطب، لأن هذه الكلمة تشربها وأصبحت جزءا من حياته. موضوع التحفيز أيضا من اليوم الكلمة اللي ممكن تكون بها ملهم وملهمة. إذا خرجت الآن تذكر وتذكري شخص أو إنسانة لك فترة طويلة منها كنت بزاملة مع أيام الثانوية أو الجامعة أو بينكم ذكريات جميلة سواء كان. حاول الليلة، أنا أقول لكم طبقوا كل هذه المعاني، أن ترسل له رسالة قول اليوم كان نتكلم عن الإلهام والآثار وكذا، تدري أنك أول شخص طرأت في بالي أو أول إنسانة أتيتي في بالي. لن أنسى ذكرياتك، لن أنسى عطائك، لن أنسى حبك، لن أنسى ودك. أنت تعني لي الشيء الكبير أو أنت تعني لي الشيء الكبير، الفخور بك ومحبك فلان أو محبتك فلانة. ماذا ستصنع بهذه العبارة تتوقعون؟ ماذا ستصنع به هذه العبارة؟ نقلة نوعية ما كلفتك دقيقة، ولكنها سيري أهله ويصورها ويضعها في الحالة. حينها ستكون أنت ملهم وستكونين أنت ملهمة بإذن الله في هذا الحدث. مما يصنع الإلهام ومما يصنع الأثر هو صناعة الفرص. الفرص الناس فيها إما يرد الفرصة أو يستثمر الفرصة أو يصنع الفرصة. أنتم الآن أتيتم ما قصرتم، والله يعطيكم العافية، استثمرتوا الفرصة. لكن أنا أطمح منكم الأكبر. الملهم والملهمة لا يستثمرون الفرصة وحسب، هم درجة أعلى، أسمى، أبهى، أرقى. قل طيب ما هي أن تصنع الفرصة، أن تكون مثل زملائك الذين يصنعون مبادرة. من اليوم فكر أن تصنع في بيتك فرصة جديدة، تصنع مع زملائك فرصة جديدة وتبادر إلى خير عظيم. الحديث معكم لا يمل، هي إشراقات، هي إضاءات إلهامية. من اليوم احملوا هذه الراية، ضعوا بصمة، اتركوا أثر في حياة الآخرين، فهذه الحياة تراها ممر، سنرحل يوما ويبقى الأثر، فيا سعد قوم بها شمروا أعدوا جميلا لذاك المقر. البقية من الصفات والسمات الملهمين تجدوها بإذن الله على منصة إكس، لأن لي في هذا الجانب دائما إبحار وأحمل فيه الشغف، وكل من التقي في الدورات أو اللقاءات أو الاستشارات حقيقة أكون سعيد به، وأشعر أن من مسؤوليتي دعمه وإرشاده في كل المجالات. سعيد بكم، وكما بدأت برقي يليق بكم أنتهي برقي يليق بكم. في مساء الإلهام زان الكون وازدهر، وأنشد النجم شعرا أطرب القمر. في هذا المساء، مساء الأثر، مساء الإلهام، مساء الإبداع، زان الكون وازدهر، وأنشد النجم شعرا أطلب القمر. يا من أتيتم وشاركتم بجلستنا، سكنتم القلب والأسماع والبصر، فمرحبا مرحبا ألفا معطرة، وعد من حج في الإسلام واعتمر. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا لكم.